وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. أشهد أن لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد. وأشهد أن محمدا عبده
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله